أنا الجازة كلها ما ركضت وراها، بس ب 12 تشرين الثاني راح أركض ببلوم بانك بيروت ماراثون. في كتير قضايا بتخلي يلي ما بيركض يركض. تسجل اليوم بفروع بنك لبنان والمهجر واركض للقضية يلي بتختارها.